السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده يا جماعة معانا فكرة جديدة ومعانا درس جديد. نبدأ يا جماعة نعمل ديكور جديد، ديكور سهل التنفيذ. هنعمل ديكور حضراتكم شايفينه من الصنبة دي، ديكور كده شبه يعني الخلية بتاعة النحل، طبعا بخطوط بسيطة يا جماعة. كل اللي هنحتاجه هنحتاج قطعة كرتون مقاساتها 30 سم كده، 40 سم كده، أي قطعة كرتون تكون كبيرة شوية علشان نطلع منها الصنبة بتاعتنا. هنجيب أي مسطرة زي ما انتم شايفين وقلم، وهناخد خط يعني كده تقريبا في منتصف الكرتون على من غير مقاسات، تقريبا كده تمام. عملنا خط زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. بعد كده طبعا هنجيب قطعه كرتون زي دي كده تمام، هنعمل فيها فتحتين بتوعنا هيكونوا قطر الدايره اللي هنشتغل بيها. مثلا هنخلي المركز بتاع الدايره بتاعنا هنا كده مثلا بالظبط تمام. فانا همشي القطر بتاعي حسب الكرتونه بتاعتي، فانا عامل فتحه القطر هنا عشان الكرتونه بتاعتي مش كبيره، علشان تجيب معايا دايره كامله. يعني هثبت القلم في الفتحه الثانيه وهلف بالطريقه دي تمام. عباره عن برجل بدائي يعني من الكرتون. بعد ما رسمنا الدايره بتاعتنا تاني كده واضحه يا جماعه زي ما انتم شايفين بنفس البرجل اللي احنا عملناه. وهنيجي طبعا هنلاحظ ان الدايره بتاعتنا اتقطعت مع الخط ده هنا ومع الخط ده هنا. هنجيب البرجل بتاعنا هنثبته في النقطه اللي اتقطعت فيها الدايره تمام، وهنبدا ناخد علامه من الناحيه دي وعلامه من الناحيه الثانيه. نفس الحكايه هنعمل نفس الكلام هنا، علامه هنا تمام وعلامه زي ما حضراتكم شايفين. طبعا يا جماعه بعد ما حصلنا على شكل الدايره بتاعتنا عملنا النقط اللي حضراتكم شايفينها. طبعا انا هزهيها عشان حضراتكم تشوفوها بشكل كويس بالقلم الكبير. ادي نقطه، ادي 2 3 4 5 6، اصبح عندنا 6 نقط زي ما حضراتكم شايفين. هنوصل النقط دي ببعضها هنحصل على شكل سداسي اللي هي للصنبه اللي هنشتغل بيها. هنوصل كده يا جماعه تمام. تمام كده يا جماعه زي ما انتم شايفين حصلنا على الشكل السداسي بتاعنا. الخطوه اللي فيها طبعا بمنتهى السهوله نجيب المسطره بتاعتنا ونثبتها على اول خط كده. طبعا طرف المسطره من الناحيه دي محاذي طرف المسطره بالظبط، نفس الحكايه كده تمام. وهنعمل من هنا كده من هنا خط تمام كده يا جماعه. الناحيه الثانيه هنعمل نفس الحكايه مع كل الخطوط. هنثبت المسطره كده بمحاذاه في الخط وهنعمل طبعا يا جماعه بعد ما حددنا الشكل بتاعنا زي ما حضراتكم شفتوا. الشكل اللي احنا هنشتغل بيه هو الشكل اللي انا هعلمه ده تمام اهو. هو ده الشكل اللي احنا هنشتغل بيه، هنحتاجه في الشغل باستخدام الكتر واي اداه للتفريغ. حضراتكم شايفين بس الكتر بيكون دقيق يعني في التفريغ. هنستخدم الكتر وهنفرغ الشكل بتاعنا. طبعا دي جمال الصنبه اللي حصلنا عليها بعد التفريغ. انا في بدايه الفيديو وريتكم الصنبه صغيره، لكن الصنبه دي مناسبه للجدران لو عايز تعمل جنب بالكامل. الصنبه الكبيره دي هتنفع معاك. النهارده يا جماعه انا هشتغل بلون ذهبي زي ما انتم شايفين. ده اللون اللي انا هشتغل بيه لون ذهبي. طبعا لو ما عندكش مسدس تقدر دايما تشتغل عبوات سبراي باللون ده تشتغل بيها. خلينا نشوف هنشتغل ازاي. نثبت للصنبه بدايه الجنب او من اي ناحيه، ممكن نشتغل من النص مثلا كده تمام. وهنرش زي ما انتم شايفين الرش من كل الاتجاهات، من الداخل ومن الخارج. الثانيه يا جماعه بمنتهى السهوله نثبت للصنبه كده. طبعا الصنبه هتركب معاك وهتلبس معاك بشكل سهل جدا. وهنبدا طبعا يا جماعه الناس اللي بتسال على الارضيه اللي انا بشتغل عليها، الجدار مدهون بلاستيك مطفي لون بني محروق زي ما انتم شايفين مع الاسود، لكن تقدر تشتغل على البلاستيك لامع ما عندكش مشاكل. تقدر تشتغل على الاكريم ما عندكش مشاكل. اي ارضيه هتمشي معاك. هنكمل بنفس الطريقه.
ده يا جماعه طبعا شكل نهائي الديكور بتاعنا زي ما انتم شايفين، شكل 3 دي، شكل جميل وفخم باستخدام قطعه كرتون وبعض السبراي الذهبي لو ما عندكش مسدس. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير، تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس. اشوف حضراتكم خير ان شاء الله في دروس قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.